يعني يريد يجي خطاب الي لا يجي احسن له. حاضر غايب مالتك. اجعلها والله احسن لك، يا من اقول لك لا تقول على الغايب والحاضر والله. انت متطلبه؟ لا اني ما لا والله اني يعني صراحة اريد رجل يعني المواصفات اللي ببالي يعني اريدها. ندري المواصفات. هم رجع على المهار. المادة. المادة. ايه ايش قد هذا الموضوع مهم دائما انه اكو اشخاص 400%. زين اذا هو عنده فلوس وبعدين يطلع لي مو خوش، هاي شلون يعني شلون تحلها؟ بس اكيد يعني ما راح اختار انسان اكيد اذا مو انسان محترم وانسان واعي مثقف، مو شرط الا مثقف الا بالدراسة ولا لا، هواي المادة تلعب دور؟ طبعا المادة بهالوقت اكيد تلعب دور. هذا رايك محترم. منو خذلك؟ هو ما عنده يعني تدري حتى مثلا يكره بالعيشه، مثلا واحد ما عنده صعب يروح للمستشفى، صعب يصير عنده فد موقف، يعني تصير الحياة جحيم بين المراة يعني الزوج والزوجة، صح لو لا؟ يعني احنا خلينا نحكي هيك واقعيين لو لا؟ ترى المادة هي اللي تجيب السعادة، المادة هي اللي تجيب الانسان مثلا يقدر يسافر، يقدر يروح. بس انا اعرف واحد متزوج واحدة متزوج واحد فقير وعايشين احسن عيشه. اي هواي هواي هواي، هاي ايش قد بالمية؟ هواي 20%. منو اللي خذلك بحياتك؟ اني ما عاش. لا لا والله لا لا لا. هاي شخصية قوية. الخذلان ما عاش اللي يا بالعكس. لا قوة شخصية لو شنو؟ والله هي مو مسألة قوة شخصية، بس بقى هي إدراك الحياة ترى تعلم، المواقف تعلمك، اللي تشوف قدامك ترى يعني إذا شفت الحياة مثلا شفت فلانة علانة كذا، هي الحياة ترى تعلم. يعني هسه الطبة الطلعة هم نفس الشيء، شلون السفر هم يعلم، الحياة هم وين ما تروح، يعني خليها ببالك. بس هل توجه شخص اذاك بحياتك بشكل عام نحكي؟ اذاني بحياتي؟ لا شوف تعرف شان انا مثلا يعني مو بيأذيني بحياتي، مثلا هواية فد مواقف صارت مثلا اذيه من وراء ظهري نقول ولا احكي، اخليه بعدين هو يريد بس انه اصالحه، يريد بس احكي وياه، يريد بس مجرد يعني ويدز لي جماعة زين في سبيل بس اريد اسامحه، لا حتى لو احكي وياه وحتى لو اسلم عليه، بس بنفس الوقت انا بعد بداخلي خلاص العاد هذا بعد انتهى. اسوء صفة بيك شنو؟ اسوء احكي انت. اسوء صفة بيك اشتري هواي ملابس. ليه تسوقين؟ مبذره، هاي تقول لي مبذره اخوان شياطين. والله هسه لو مليون شايله هسه اشتري واطلع، يعني اشتري بيه الكل. اي والله اي والله والله. مصرف الشهرين؟ لا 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 كون هي تجاوبك. لا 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 ما نقدر. اي والله والله اني شوف موسى العالم عبالهم اني يعني متكبره وعندي لا والله تراني كلش قلبي طيب بس مبذره وحبابه، بس مبذره. يعني شهرين صرفين هواية، مو اقول لك هسه لو شايله هسه مليون مليونين هم اصرفين واطلع، هاي خليها ببالك. okay؟ يعني نقول مثلا ارجع بس يمكن ب 10,000 25، يعني نقول شهرين 5 ملايين؟ لا ايش دعوه؟ لا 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 مو لها، بس هي لو عندي 5 ملايين هم اصرفها. هم اصرفها. تبذير رسمي. تمام. يعني اهلي شيء بحالهم راسهم من ورايا، لا اقول لك ولا تقول لي، هذول يقولوا احنا لو بير مال فلوس انت ما يكفيك، يعني مشكلة هاي. لو جت فرصة تاخذين صور مع شخص مشهور وناجح عراقي، اكيد الاعلامية والتقى بهم هواية، بس الناجح العراقي اللي انت مثلا عرفتي تاخذين صوره من هذا الشخص؟ وهي المشكلة هسه ما حاضريني، بس انا هواي يعني يجون ترى للقناة يعني الممثلين كلهم اغلبيتهم احنا نطق وياهم، وانا موجودة مع التواصل، يعني موجودين وياي الممثلين والفنانين، يعني كلهم موجودين الحمد لله، يعني دائما وياهم ناخذ فوتو. من طايح درس بالحياة؟ الامانة هي الحياة نفسها الحياة الدرس. هذا اخر سؤال حسين عم تروحين وشايش برد؟ لا عادي، وانا اخذه حار واشربه الا بارد. تمام. يعني الا حار اجيبه. ظلمت شخص بحياتك تتمنيه يسامحك؟ يسامحني؟ ظلمت شخص بحياتك تتمنيه يسامحك؟ شوف هذا سؤال يعني شوية صعب، يعني اي طبعا. طبعا بس مو على مود يسامحني، لا مشكلته يسامح او ما يسامح لا.